عليكم خوتي خواتاتي عشاق اثاث ثقة. كيما عودتكم اثاث ثقة دائما بجديد. اليوم جبنا لكم chambre ميليسا 2 اللي خرجت الله يبارك، مخدومة bois rouge، فيها 4 بيبان coulissants، زوج à panneaux وزوج بزجاج. الزجاج تاعها اللي درناه ب l'incision. درنا لها motif من تحت. نزيدو نروحو للبيبان à panneaux اللي ثاني فيهم motif باش نخرجو design واحد. La garde-robe تاعها اللي درنا فيها 2 متر 50، والعلو تاعها اللي درنا فيها 2 متر 25. خوتي خواتاتي نبداو بالباب الاولى، بسم الله. الباب الاولى اللي درنا فيها 4 les étagères، 4 les étagères اللي تبت خيرك يلا، فيها 5 طبقات، 1 2 3 4 5. La finition عند اثاث ثقة، la base تاعنا la finition كيما تشوف هنا في ال côté ولا في le haut ولا في الباب تشوف الداخل، خدمة متقونه. نزيدو نروحو la garde-robe تاعها. La garde-robe تاعها اللي درنا فيها 3 séparations plus de côté 5. هنا درنا فيها طاجيره، هنا tringle، لتحت هنا طاجيره تانيك، ودرنا فيها deux garde-robes، وحده pour homme وحده pour femme. نزيدو نروحو للباب الرابعة. الباب الرابعة كذا ومثليه، اللي درنا فيها 4 les étagères، فيها 5 طبقات، تلفت خيرك يلا. زيدو شوفوا خوتي معانا نوريكم le lit تاعها. Le lit تاعها اللي درنا فيه 1 متر 60 على 1 متر 90. خدمنا هنا بال anti-tache، فيه le grand dossier، فيه deux motifs تاع anti-tache. هنا درنا له l'encadrement كاع bois rouge اللي خرج شباب بزاف ال banquette تاعها الله يبارك. نزيدو نروحو la coiffe les tables de nuit ديالها. Table de nuit تاعها درنا même motif يتلاصق مع la garde-robe ومع les tables de nuit ومع la coiffeuse. هنا درنا له قاعة زجاجيه، هنا درنا tiroir ثانيك bien propre bien fini. ال banquette تاعها لي خرج anti-tache les quatre côtés. هاوليكم خاوتنا، وكاع بال bois، مخدوم bois rouge. المتابعين تاعنا يحبوا la coiffeuse L بزاف. حنا في الميليسا 2 زدنا درنا لهم la coiffeuse L اللي درنا فيها 4 tiroirs، درنا فيها قاعة زجاجية من الفوق وحدة من التحت، ودرناها miroir كبيرة اللي خرجت la finition. واش تشوف هنا في la coiffeuse؟ تشوفها في le lit وتشوفها في la garde-robe. خاوتي خواتاتي بعد ما ضربتو عليها لمحه شابه وشرحتها لكم وان شاء الله تكون عجبتكم. هذه ال chambre ميليسا 2 درنا لها السعر تاعها 15 و800، فيها النقل والتركيب على 48 ولاية. خاوتي خواتاتي دائما نقول لكم على le parc، le parc toujours يبقى promotion. هذا le parc واش فيه؟ فيه matelas D 30، sommier coffré، porte-manteau، زوج مخايد، مسند وبوف تاع ريش. Au lieu تاليتشي ب 5 ملايين عند اثاث ثقة تدير 3 مليون برك. خاوتي خواتاتي واش نقول لكم؟ ان شاء الله تكون عجبتكم هذه ال chambre وهذه ميليسا 2 اللي خرجت شابه بزاف. وانا واش نقول لكم؟ ماذا بينا ان شاء الله تجوا عندنا هنايا للمحل تاعنا تاع اثاث ثقه، ومرحبا بكم على كل حال، وان شاء الله تشوفوها بعينيكم وتعطونا رايكم. واش نقول لكم عشاق اثاث ثقه، انا معكم في les commentaires، وقولنا واش تقولوا لنا نتوما ça marche، وان شاء الله تكون عجبناكم في اي حاجة نعطوها لكم. زورونا toujours في الصفحة في اليوتيوب، كثرونا les j'aime، وحنا في الخدمه. سلام.